Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين ومرحبا بكم في هذه لا فيديو. دونك اليوم غادي نكملوا لا سيونس اللي كنا بدينا على الديداكتيك. كنا شفنا دي ديفينيسيون او مصطلحات عندهم علاقه بالديداكتيك سورتو ديال لا لانغ فرونسيز. فاليوم غادي نكملوا نشوفوا لي سيونس ديالنا اللي غادي نديروا في الكومبريهنسيون دو لورال ولي زيتاب اللي غنديروا. فكل ايتاب غتكون بسيونس هانتوما غتشوفوا معايا بعدا. اول حاجه غنبداو بها هي شنو هو لا كومبريهنسيون دو لورال ونشرحوها، عاد ندوزو نشوفوا المراحل اللي كيدار فيها هذا الدرس. Dans les activités de réception orale, écoute ou la compréhension de l'oral, l'utilisateur de la langue comme auditeur reçoit et traite un message parlé produit par un ou plusieurs locuteurs. يعني فهاد الفهم ديال الشفوي شنو فيه واحد لوديتور وواحد لوكوتور. يعني لوديتور هو المستمع، هو اللي كيغوسوا اولا كيتلقى لواحد الميساج ديال لوكوتور هو المتحدث. فالمتحدث il envoie un message، يعني كيصيفط واحد الميساج، كيرسل واحد الميساج، وشكون كيستقبل داك الميساج هو لوديتور المستمع. فهنا هذه هي لا كومبريهنسيون اورال اولا الفهم ديال الشفوي. نشوفوا لي كومبيتونس اولا المهارات في لا كومبريهنسيون اورال. فهنا l'élève sera capable de décoder et de comprendre des discours oraux. شنو المهارة اللي غتولي عند l'élève انطلاقا من هاد اللغة اللي كنديرو، انطلاقا من هاد الشفوي اللي كنديرو؟ فالتلميذ غيولي كيستطيع انه يحل لنا الرموز اولا يحل لنا لي كود ويفهم لنا واحد الخطاب شفوي تلقاه. دي ميساج سونور ولا فيزويل، يعني حتى دي ميساج اولا رسائل سمعية او بصرية en utilisant les stratégies appropriées. فباستعمال des stratégies أو وسائل ملائمة أو لا مناسبة. ندوزو نشوفوا لا كومبريهنسيون دو ليكري، يعني اي حاجه عندها علاقه بشي حاجه اكريت اولا بالكتابه. فدون لي اكتيفيتي دو ريسبسيون فيزويل، يعني في هذا النوع ديال لي اكتيفيتي عندهم علاقه بلا ريسبسيون فيزويل اولا تلقي دوك المفاهيم المرئيه. ليكتور بحال الكومبريهنسيون دو ليكري، يعني سواء القراءه في الليفر دو ليليف ولا الكومبريهنسيون دو ليكري اولا فهم الحاجة اللي مكتوبة. L'utilisateur en tant que lecteur reçoit et traite des textes écrits produits par un ou plusieurs scripteurs، يعني كتاب. فهنايا الدور ديال القارئ غادي يقرا لنا المعلومة المكتوبة يعني sous forme de texte، غادي يحللها، غادي يتلقاها، غيحاول يعالجها. نشوفوا لي كومبيتونس ولا داكشي اللي غيولي مستطيع القارئ انه يديرو من بعد هاد السيونس ديال الكومبريهنسيون دو ليكري. فالélève sera capable de décoder et de comprendre des textes écrits. فهنا غيولي قادر انه يحل لنا الالغاز ديال او لي كود ديال دي تكست écrits، غيقراهم ويحل لهم لينا ديفيرون تيب دو تكست، سواء تكست ناراتيف ديسكريبتيف اي نوع من التكست. دي ميساج فيزويل en utilisant les stratégies appropriées اولا غيولي قادر يفهم لنا دوك لي ميساج اللي كاينين في لي تكست، الميساج اللي مرئيه غيستطيع يشوفها ويحللها، وغي يستعمل لي استراتيجي اولا الطرق اللي عندهم علاقه بالليكري يعني بالكتابه. ندوزو نشوفوا المراحل اللي كنتبعوها في هاد الكومبريهنسيون دو ليكري وكيفاش كتتم كل مرحله بسيونس بيان سور. فليتاب الاولى لوبسيرفاسيون لا ديكوفرت وكنديروها في سيونس وحده. ليتاب الثاني compréhension
conceptualisation. L'étape 3 كيكون فيها l'application le transfert. l'étape 4 كتكون فيها l'évaluation le remédiation. هادشي كامل غنشوفوه بالتفاصيل وكل ايتاب غنعطيوها وقتها. ونبداو بالمرحله الاولى. فكتكون ديال لوبسيرفاسيون ديكوفيرت اولا الملاحظه والاكتشاف، كتكون قبل القراءه واثناء القراءه. اولا اورينتي واكتيفي لي كونيسونس، يعني غنسيروا وغادي نجبدوا دوك لي كونيسونس اللي عند التلميذ عن طريق دي زيتاب. فالمرحله الاولى بريباراسيون على ليكتور بوغ ياكتيفي لي كونيسونس بريالابل، يعني كنحضر التلميذ القراءه باش نعاود ناكتيفي دوك القدرات والمعارف اللي ديجا واخدهم التلميذ واللي ديجا عنده. ثانيا je propose une situation problème guidée par des questions، يعني كنحضر واحد لا سيتوياسيون اولا وضعيه مشكله اولا اشكاليه اللي كنحضرها عن طريق طرح بعض الاسئله. من بعد كتجي المرحله ديال l'incitation، inciter les apprenants à remémorer les faits اولا des faits connus en lien avec le thème en cours. فعن طريق دوك الاسئله فانا انسيتي اولا كنحفز التلميذ انه يتذكر بعض الاحداث اللي عندهم علاقه بداك لو تيم اللي حنا غنقراوه في داك السيونس ولا في en cours. فمن بعد لاكتيفاسيون دي كونيسونس ديال التلاميذ فكندوز لمرحله لوبسيرفاسيون، بريليفمون دي زانديس او بريدير. هاد المرحله كتكون بوندون لا ليكتور. فاول حاجه كنبداو بها هي لوفيرتور دو ليفر اي سورفول دو لا باج. نطالب التلميذ انه يحل لو ليفر ويمشي لاباج اللي حنايا واصلين ليها. من بعد لوبسيرفاسيون دو تيتر ولا سو تيتر ولي زيلوستراسيون ايتترا، كنطلب منه انه اوبسيرفي ويلاحظ داك العنوان ولا العناوين الصغيره اللي كاينين، حتى لي زيلوستراسيون الا كاين تصاور اولا دي زيلوستراسيون كوم سا ايتترا. هادشي كنطالب التلميذ انه يلاحظو. Et après la formulation justifiée des hypothèses à partir des indices repérés. عن طريق هاد لي indices اللي هما لو تيتر وداكشي اللي غنستخرجو من لي سو تيتر ولا من ليلوستراسيون، غادي نحاولوا نفورموليو اولا نكونوا دي زيبوتيز اولا فرضيات. نشوفوا دابا لي زامورس دو لا كومبريهنسيون اولا بدايه الفهم. فاول حاجه ليكتور سيلونسيوز، واحد القراءه اللي هي صامته. من بعد بوزي كيلكو كيسيون كومبريهنسيون، غنطرحوا بعض الاسئله اللي عندها علاقه بلا كومبريهنسيون. فهاد الشيء كنحاولوا ياخذ لينا سيونس، كتكون سيونس الاولى باش كتجي المرحله الثانيه اللي فيها لا كومبريهنسيون بوندون لا ليكتور، يعني المرحله ديال القراءه. جو لي اي جو كومبرون، جو لي اي جيكري. اولا لوفي لي ديفيكولتي ديدونتيفيكاسيون دي مو اي دي فراز، يعني غنحيد دوك الصعوبات اللي عندها علاقه بلي مو ديفيسيل اولا لا كاين شي فراز ما مفهوماش كنحاولوا نشرحوها. دونك ميتريزي ليدونتيفيكاسيون دي مو كيما قلنا، غادي نيدونتيفيو ونحدوا الكلمات ولا سيغمونطاسيون دي مو اون سيلاب بور لي زيليف كي en ont besoin. فبالنسبه للبريمير بيان سور غادي نشدوا الكلمه اللي ما مفهوماش وغنديروا لها سيغمونطاسيون اون سيلاب، غنفرقوها لدي سيلاب باش يستطيع التلميذ يفهمها. Développer la fluidité, يعني la segmentation des phrases en fonction de sens et faire lire en respectant la ponctuation. Donc شنو غنديرو؟ غنشدو لي فراز غادي نقراوهم وحنا محترمين لا بونكتواسيون، يعني من غنوصل للفاصله غنوقف، من غنوصل للنقطه غنوقف. غنعلموا لي زيليف يقراو بهذه الطريقه، غنفرقوا لي فراز على حساب البونكتواسيون، نحترموا لا بونكتواسيون. من بعد l'importance de l'application de la différenciation pour garantir une compréhension au plus grand nombre désigné. فخاصنا نطبقوا المبدأ ديال الاختلاف حيت بزاف ديال الدراري ما غاديش يفهموا، دونك غنديروا بحساب توت لا كلاس وكاع لي نيفو. فهذا هو المبدأ اللي خاصنا نحترموه، المبدأ ديال الاختلاف او الاختلاف لي نيفو او المستويات ديال التلاميذ باش نغارونتيو اولا باش نضمنوا واحد الفهم شامل.
عندنا من بعد ليكتور اي فيريفيكاسيون دو كومبريهنسيون، يعني غادي نقراو وغادي نفيريفيو الفهم ديال التلاميذ. اول حاجه اون فا فير ايكوتي لو تكست و لي ليفر فيرمي، اون فا دوموندي دو فيرمي لي ليفر، غنطلبوا لي ليفر يتسدوا، اون فا فير ايكوتي لو تكست باش يسمعونا لي زيليف وحنا كنقراو. ابري لير ماجسترالمون لو تكست و لير ouvert livre pardon ouvert غنحلو les livres غنقراو le texte. من بعد inciter les apprenants à répondre aux questions de compréhension tout au long des lectures individuelles. من كيكون la lecture individuelle اولا كل واحد كيقرا بوحدو، فهنا جو في كومونسي ا بوزي دي كيسيون دو كومبريهنسيون، يعني غنطرحوا اسئله ديال الفهم وغنانسيتيو وغندفعوا لي زابرونون يجاوبوا عليهم. inciter les élèves à identifier l'endroit et la recherche d'informations. فهنا غادي نحاولوا نانسيتيو اولا ندفعوا التلميذ انه يدونتيفي لينا اولا يعرف لينا لوندروا فين طاري داك لو تكست، المهم يعرف معلومات على لو تكست. دابا غنوصلنا ليتاب 3 اولا لا سيونس 3 اللي كدار فيها لابليكاسيون لو ترانسفير وكيكون بوندون لا ليكتور. شنو كنديروا في هاد ليتاب اولا في هاد المرحله؟ جونغيشي مون ليكسيك، جو لي على اوت او بيان جو لي اوت، يعني كنقراو لو تكست بصوت مرتفع وكنحللوه. اول حاجه سي ترافاي سور لا لانغ، كنخدموا على لا لانغ. كونتكستواليزاسيون، شوا دون ولا دي فراز لانغاجيرمون ريش، غنختاروا دي فراز لي فريمون ريش في اللغه في لا لانغ. فلا كونتكستواليزاسيون هي الفهم ديال ديك لا فراز كنفهموا المحل ديالها من الاعراب اولا من التكست، يعني شنو بلاصتها في لو تكست. هذه هي لا كونتكستواليزاسيون، يعني الكونتكست. من بعد كتجي المرحله ديال لا ديكونتكستواليزاسيون اللي فيها ايدونتيفي لي طون فيربو اي لي ستركتور غراماتيكال فييكولي ايتترا. فكان ايدونتيفيو لي فيرب، كنجبدوا لي فيرب وكنحاولوا نشوفوا لي طون ديالهم فين مصرفين، وكنشوفوا ايضا لي ستركتور غراماتيكال فييكولي، يعني الطرق اللغويه او الاساليب اللغويه اللي مستعمله في لو تكست. واخر مرحله في السيونس 3 اولا في ليتاب 3 كتكون لا ريكونتكستواليزاسيون، يعني كنعاودوا سي ريكونستركسيون دي فراز، كنعاودوا نبنيو الجمل بحال الجمل اللي شفنا في لي تكست، يعني ريكونستركسيون دي فراز باراي او انريشيسمون دو لا فراز ايتودي، ولا ديك لا فراز اللي قرينا ولا لي فراز اللي جبدنا وقرينا ودرسنا كنعاودوا نزيدوهم شي حوايج، يعني انريشير، كنعاودوا نردوهم غيش كثر. من بعد عندنا لا سيونس الاخرى اولا ليتاب الاخرى اللي هي ليتاب 4 فيها ليفالواسيون، يعني مور لا ليكتور. شنو فيها؟ رياجير ولا ريليي لي كونيسانس، تتكون فيها الرياكسيون ولا رده الفعل وكان نربطوا ما بين المعارف. ريليكتور اون ريسبكتون les groupes de souffle, l'articulation des mots, le débit, la ponctuation, les liaisons, l'intonation. فهنايا التلميذ كيولي كابابل انه يعاود يقرا لو تكست بديك النبره ديال اللي خاص يتقرا بها لو تكست وباحترام لا بونكتياسيون، يعني في الحصه الاخرى التكست كيعاود يتقرا بطريقه صحيحه. فهنا كنحاولوا amener les élèves à connecter les informations présélectionnées pour faire un résumé. كنحاولوا ندفعوا التلميذ انه يجمع ما بين دوك المعلومات باش في الاخر يقدر يدير واحد الريزومي راسو، واحد الملخص. كاين فيغ رياجير لي زابرونون، يعني كندفعوا لي زابرونون باش يديروا دي رياكسيون ردة الفعل، يعني يعطيو الراي ديالهم و بروندر بوزيسيون، يعني حتى هو يعبر على البوزيسيون ديالو اولا الراي ديالو، سوا كي اكسبتي سوا كي قبل سوا كي يرفض. دونك كيناقش، كندفع التلميذ انه يناقش. établir les liens entre les informations lues et les vécus et le vécu pardon. دونك غيحاول التلميذ هنا يدير لينا اولا يربط لينا ما بين داكشي اللي قرا في لو تكست وما بين داكشي اللي عاش اولا عاش واحد قصه اولا الحكايه اولا شي سيتوياسيون بحال داكشي اللي قريناه. فانا غندفع التلميذ انه يقول تا هو يعاود ويهضر. اخر حاجه انريشير لا بواط ا مو، فهنا التلميذ كيتزادوا ليه بزاف ديال لي مو، بزاف ديال الكلمات اللي ما تيكونش عارف كيتزادوا ليه في الميموار ديالو، كيولي عارفهم يعني جداد عليه.
فهادو هما المراحل اللي كنديرو في الكومبريهنسيون دو ليكري. حنا شفنا دابا الكومبريهنسيون دو لوغال وهضرنا عليها، وشفنا الكومبريهنسيون دو ليكري ولي زيتاب اولا لي سيونس اللي كدار فيهم. شفنا 4 ايتاب يعني ب4 سيونس، كل سيونس شنو كنديرو فيها. فمازال غنشوفوا لا برودكسيون دو لوغال والبرودكسيون دو ليكري، وغنشوفوا لي زيتاب ديالهم ولي سيونس ديالهم. فالفيديو غنحبسو حد هنا، نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش نحط الفيديو ان شاء الله يوصلكم. فشكرا على الانتباه ديالكم.